يا حاملين نعش أحبتي تمهلوا، ما حان وقت للفراق فيرحلوا. كم اتفقنا كيف نعمل محفل، ماذا جرى للحفل يقلب مقتل. أو أعيد هذا أم عزاء أحبتي؟ إن جميع الخلق فيه سألوا، لو كان حزنا كيف به إذن تصالح الأحباب به وتعانقوا. نرثيك كيف وبك يعلو الرثاء، وعيننا تشبه عيون الثواكل. من نحن حتى نستطيع رثاؤك؟ للمثل منكم يقرأ المقتل. يا أهل المدينة لا مقام لكم بها، كم وردة بغير جرم قتلوا. بالجرف منهم ومنهم بعيشهم، ماذا جرى للموت فيكم مهرولوا. نحو الصخور عن قلوب أحبتي، في قلبهم سري وخوفي يفضح. اوقف لا تدفن اسراري كلها وياه، ريض خلى حلفه بلهفة معاشر. باكر ما اشوف اشبيك يا دفان، ترى المفروض منك تدفن الباكر. يا دفان الورد ينشتل ما يدفنو، يا دفان الورد ينشتل ما يدفنو. اقف لا تدفن اسراري كلها وياه، ريض خلى حلفه بلهفة معاشر. باكر ما اشوف اشبيك يا دفان، ترى المفروض منك تدفن الباكر. يا دفان الورد ينشتل ما يدفنوه، ومو انت اللي يلقنا شاعر. الورد من ينزرع ينزرع للمحبوب، الورد من ينزرع ينزرع للمحبوب. زرعت شلون لجفوف المقابر؟ لأن منصور أنا ابن الصار أرثيك، وقلبت الوزن لجلك بحر وافر. يا كسر الظهر ما يكضها الحزام، بكعبة تحزمت بس بعده شاغر. ظهري من ذكرك ينقلب ناي، ولا كان أمس كوم ظهور كاسر. زي طلاب لبسك مو جفلا، يا كسر الظهر ما يكضها الحزام، بكعبة تحزمت بس بعده شاغر. ظهري من ذكرك ينقلب ناي، ولا كان امس كوم ظهور كاسر. زي طلاب لبسك مو جفلا، وقدوة مكبر انت على الضماير. انا بفقدك اريد خدود جيليا، ومو بظفر انا احفرها بخناجر. الفاقد سولته بالاظفر تصير، الفاقد سولته بالاظفر تصير. وتناوشنا الجفوف ويا الاظافر، وبعد بينا مجال لحزنك هواي. وصل بينا الحزن ناكل مناحر، يا فيروز ولا كان مو هاي فيروز. انت صرت فيروز المناير، بمنصة شلون تقبل انا ارثيك؟ المثلك كون ذكرى على المنابر، المثلك كون ذكرى على المنابر. الفاقد سولته بالاظفر تصير، وتناوشنا الجفوف ويا الاظافر، وبعد بينا مجال لفقدك هواي. وصل بينا الحزن ناكل مناحر، يا فيروز، ولكن مو هاي فيروز، انت صرت فيروز المناير. بمنصة شلون تقبل انا ارضيك؟ المثلك كون ذكرى على المنابر، عليك الغايب الحاضر يقولون، المثلك يندعي الحاضر الحاضر. شوادر ليش بفراقك ينصبون؟ انت منين غير ابن الشوادر؟ انت منين غير ابن الشوادر؟ عليك الغايب الحاضر يقولون، المثلك يندعي الحاضر الحاضر. شوادر ليش بفراقك ينصبون؟ انت منين غير ابن الشوادر؟ بعمرك عرس يدخل موش تاريخ، ودخلت انت على عناد الضفاير. تموت شلون انت المثلك يموت؟ عدل ما تموت، عايش بالمشاعر. الكعبة تهون، الكعبة تهون، مو انسان لله. زين شلون اذا انسان شاعر؟ الشاعر من تريد تموته مو سيف، تريد تموته بس اكسر له خاطر. الكعبة تهون مو انسان لله. زين شلون اذا انسان شاعر؟ الشاعر من تريد تموته مو سيف، تريد تموته بس اكسر له خاطر. متولع بكاظم حتى بالموت، واخذته وياك بيته على السواتر. بدا العام الدراسي وبدت الهموم، كنت اسمعها منه وكنت حاذر. يا الحاجية ابنك حاجة ابو حسين، قل ارجع بعد ما بيا كابر، قل ارجع بعد ما بيا كابر. كلمات وأداء الشعار أحمد معاش، الهندسة الصوتية والتوزيع عباس الشمري. تم التسجيل في استوديوهات المختار الثقفي بإدارة صابر الزبيدي. المونتاج المخرج سيف الهموندي. الإشراف العام علي الشرع وصابر الزبيدي. ويهدى ثواب هذا العمل إلى روح الشهيد السعيد علي رشام.